سمحوا لي، c'est grave، والله غير grave. والله لحقت وين يخرجوا يديفيليو، يا عجبة الله. نشوف les vidéos، نوض الصباح هكذايا. السن بالسن والعين بالعين والبادي أظلم. هي لحظات سعادة وفرح عشناها نحن الجزائريين ليلة البارحة. شاهدوا كيف رد هذا المواطن الجزائري على الجزائريين الذين خرجوا ليلا للاحتفال بعد إقصاء قطط الأطلس من الكان ضد منتخب جنوب إفريقيا. دائما الجزائريون يبدعون في الرد. اسمحوا لي، c'est grave، والله غير grave. والله لحقت وين يخرجوا يديفيليو، يا عجبة الله. نشوف les vidéos، نوض الصباح هكذايا، نحل فيسبوك وانستغرام، نشوف les vidéos الجزائريين يديفيليو، ديفيليو وما تعيطوليش. قال اسلام روح défiler معانا، روح تفرح، défiler وما تعيطوليش. لا اله الا الله محمد رسول الله. منكم يعطيكم والله اباك، والله غير داقت لي fort اباك، راني له. الجماعة راه 5:04. رانا جينا هنايا نسقسو على المباركة، est-ce que وصلوا ولا ما وصلوش. الركراكي وصلت ولا لا؟ يا زلمة الركراكي الطيارة وصلت ولا ما وصلتش؟ انا قروكم اليوم. الله يبارك، جينا نسقسو عليكم، تقول ما سقساوش علينا ولا. est-ce que وصلوا الجماعة غاية ولا لا؟